السيد رئيس الحكومة، نوجه لحكومتكم 4 ديال التهم. خاصو صحيح. شوف السيد رئيس الحكومة، احنا كنقول لك اللي كاين، وانت من بعد جاوب كما بغيتي. علاش كنقول لكم تهم؟ لأن هناك سبق الإصرار، لأن هناك الترصد بالصفقات، السيد رئيس الحكومة. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على نبيه المصطفى. السيد الرئيس، السيد رئيس الحكومة وأعضاء الحكومة، السيدات والسادة النائبات والنواب الأفاضل، يشرفني أن أتناول الكلمة باسم المجموعة النيابية لمناقشة هذا الموضوع الحيوي اللي هو الحماية الاجتماعية مع السيد رئيس الحكومة. وبمناسبة السيد رئيس الحكومة هو ورش ملكي، وكلنا معنيون بإنجاحه، ونحن في مجموعة العدالة والتنمية ما فتئنا ننبه الحكومة لمجموعة من الاختلالات في التنزيل. الخطاب العدمي للسيد رئيس الحكومة هو يا إما غادي نقولوا دي كل شيء مزيان فهو خطاب عدمي، يا إما نقولوا كل شيء ما مزيانش فهو خطاب عدمي. ولكن حنا غير بغينا نقراو لكم هذاك النصف أو الثلث العامر، وانتم باش تشوفوا هاد الاختلالات. أولا السيد رئيس الحكومة، انتم قلتوا في مجلس المستشارين أنكم احترمتم الأجندة الملكية، ونحن نقول لكم لا، بدليل أن التغطية الصحية الشاملة اللي كان خصها تكمل في 2022 لحد الآن 75%، ولقيتوها 75%. السيد وزير الصحة اللي جالس حداك السيد رئيس الحكومة صدر الحساب الوطني في 2024 وكاتبين باللي 85% اللي عندهم التغطية الصحية و10% عندهم الحقوق مغلوقة، راه مكتوبة في التقرير تاع الحساب الوطني. المسألة الثانية وهي التعويضات عن فقدان الشغل، التعويضات عن العائلية بالنسبة للأطفال، 1.5 مليون من الأطفال مقصي، لأن قلتو في المجلس المستشاري 5.5، ناهيك عن الأرامل. المسألة الثالثة والخطيرة السيد رئيس الحكومة، تقاعد ديال 5 المليون كان خاصو يكون في 2025، ما كاينش السيد رئيس الحكومة. كيفاش كتقولوا انتم احترمتوا الأجندة وهي كاينة في قانون الإطار وكاينة في الخطب الملكية 2025 خصها تكون، لا هي ولا التعويض عن فقدان الشغل. التقاعد 5 المليون. ولهذا السيد رئيس الحكومة، في العالم ما يمكنش نتكلموا على الحماية الاجتماعية إلا بالقطاع العمومي اللي هو الضامن الأساس لكرامة المواطن. لذا السيد رئيس الحكومة، نوجه لحكومتكم 4 ديال التهم. التهمة الأولى السيد رئيس الحكومة، أنكم تبددون المالية العمومية. 17 مليار اللي هضرتي عليها في مجلس المستشارين، وكذلك الموارد الأخرى ديال التغطية الصحية 70 حتى 80% كتمشي للقطاع الخاص. هذا مال عمومي خاصو صحيح. شوف السيد رئيس الحكومة، حنا كنقول لك اللي كاين وانت من بعد جاوب كما بغيتي. ما كتمشيش للمستشفى العمومي، كتمشي خاص كاين le mécanisme، وقلناه لكم. علاش كنقول لكم تهم؟ لأن هناك سبق الإصرار، لأن هناك الترصد بالصفقات السيد رئيس الحكومة. التهمة الثانية السيد رئيس الحكومة، على يدكم غادي يكون الإفلاس ديال المستشفى العمومي، لأنكم كتحرموه من الموارد. كيفاش بغيتوه يتحرك؟ كيفاش بغيتو هاد GST اللي كتهضروا عليها اللي ما كديرش مداخيل، واللي هاد الحساب اللي قلت لكم عليه اللي داروا السيد وزير الصحة تاع 2024 كاتب فقط 7.3% من الموارد ديال التغطية الصحية هما اللي استفدوا منهم المستشفيات. باش بغيتوهم السيد الوزير يبكى السيد رئيس الحكومة غادي يتحركوا. ولهذا السيد رئيس الحكومة، هناك هجرة وتهجير للمرضى للقطاع الخاص، وهناك نسبة ديال الملء اللي غادية من 50% ل 40%، وهناك أيضا الاستثمارات في القطاع الخاص. التهمة الثالثة السيد رئيس الحكومة، أنتم تسعون وكنقول لكم بالإصرار لتدمير الصناعة الدوائية الوطنية. كديروا حاجة، أنا نقول لك السيد رئيس الحكومة، كديروا عطيتوا باش غادي ديروا الاستثمار، وجيتوا في قانون المالية 2025 وحيدتوا الجمارك على الدواء. معقول السيد رئيس الحكومة؟ هذه هي تشجيع الصناعة الوطنية باش يولي الاستيراد أكثر من الصناعة الوطنية؟ ما كاينش 70% ديال تغطية الحاجيات الوطنية، وصلنا ل 53 ورحنا غاديين وكنهبطوا. السيد رئيس الحكومة، فينا هو السيادة الوطنية الدوائية اللي قالها لنا جلالة الملك؟ ما يمكنش نديرو السيادة بالاستيراد، لأن، السيد رئيس الحكومة، كاين تضارب المصالح داخل أعضاء الحكومة والأقارب ديالهم والأصهار ديالهم يستثمروا في الشركات ديال الأدوية. ناهيك، السيد رئيس الحكومة، عن التهمة الرابعة وهي التراجع عن مدخول الكرامة اللي قلتو نتاع 65 سنة ل 1000. راه هاذوك المسنين اللي داخلين في الأسر الذين يعول، ماشي هاذ الشي اللي قلتيه، السيد رئيس الحكومة. قلتي 1000 درهم لكل مسن عندو أكثر من 65 سنة، ما وفيتوش، السيد رئيس الحكومة، وأمور أخرى. فيما يتعلق بالتمويل ديال هاذ المشروع، السيد رئيس الحكومة، يعتمد على الديون وعدم الاستدامة، ولهذا تعطى لكم غير بالمناسبة هذاك الميزانية ديال وزارة الصحة غادي نتجاوزها، ولكن اخذيتو 4 ديال الديون من البنك الدولي وكذلك من البنك الإفريقي ومن الجابون، ثم هناك ضعف ديال الاشتراكات. ولهذا، السيد رئيس الحكومة، المجلس الأعلى للحسابات دار لكم مجموعة من التوصيات. شكرا السيد النائب المحترم. الكلمة الآن للنواب غير المنتسبين، النائب المحترم السي رؤوف عبد الله معان.